الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا رب لك الحمد أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة غلتنا وهواننا على الناس. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كشمير وفي كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. اللهم انصر المظلومين في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان. اللهم احفظ بلد المسلمين. اللهم انصر واحفظ بلد المسلمين. اللهم احفظ بلد المسلمين. اللهم احفظ بلدنا الباكستان. اللهم احفظ بلدنا الباكستان. اللهم من أراد بوطننا باكستان بسوء فأشهده بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين.
واجعل تدبيره تدبيرا عليه يا رب العالمين. اللهم أنج إخواننا المظلومين، اللهم أنج إخواننا المظلومين من اليهود والهنود، اللهم أنج إخواننا المظلومين من اليهود والهنود. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك، اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك وفي ساعة القتال، وفي ساعة القتال وفي الغزوة الهند يا رب العالمين. اللهم تقبل شهداءنا أجمعين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين، اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا، اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا يا شافي الإمراض. اشف مرضنا ومرضى المسلمين، يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت خير الراحمين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا وارحمنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس، اللهم ادخلنا الجنة الفردوس وقنا من عذاب النار، وقنا من النار. اللهم قنا من النار. اللهم تقبل شهداءنا أجمعين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وزكاتنا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا.
اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا وتوبة متقبلا. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي المصطفى صاحب الشفاعة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحان الله.